الا كنتي من عشاق الفرماج فهاد les nems اولا هاد les cigares غادي شوف غير التعليكه ديالهم من الداخل كيفاش دايرة. تاخذوا الكمية اللي بغيتو ديال البطاطا، تقريبا عندي نص كيلو سلقتها مع السوس تاعها، تقريبا معلقه كبيرة ديال الزبدة، شوية ديال الحليب، خلطتهم مزيان حتى تعلكوا. من وراها جبت الجبن اولا الفرماج ديال الجبن، وزدت تقريبا واحد 3 المعالق، زدت فرماج احمر، تقدروا تزيدوا اي فرماج بغيتو. زدت هنا شوية الثومه لحقاش كتعطي واحد النكهة زوينة، وشوية الربيع. ما قنعنيش هادشي، زدت شوية الموتزاريلا باش تعطيني هذاك التجبيده بحال هكا ويجيو معلكين مزيان. من وراها غنزيد واحد شوية ديال الملح، شوية ديال البزار، نخلط كلشي مزيان. جبت الورقة ديال البسطيله درتها على شكل مثلثات، كنديروا الحشوه الوسط، وبهاد الطريقة كنقتصدوا في الورقة، كيجيو لينا زوينين وما تخافوش ما غيتفرقعوش. من بعد كنسد بالطحين، كندير الكمية اللي بغيت، والطريقة ديال الاحتفاظ بهم في المجمد راها ساهله، كنستفهم في بواطه.